اولا بغيت نفرحكم بالصحراء انتهت البارح. سحب الملف من اللجنه ديال تصفيه الاستعمار. اذا انتهت. هذه مجموعه من الفرنسيين من شمال فرنسا كانوا مارين الباخره الى الهند. خسرت بهم بحدا داخله، خرجوا منهم 4 بقاو حيين، وخرجوا لقاو الناس ديال الصحراء استعملوهم كعبيد ولكن احرار كعبيد. في الاول كانوا عند قبيله من اهم قبائل سميتها ولاد دليم، بقاو عندهم عامين كيسرحوا واحرار ولكن في الصحراء، وبالتالي سماها مولاها لا بريزون نوماد لانها سين بريزون. اولا المغرب هو اللي وضع الملف في 63 في لجنه تصفيه الاستعمار، واللي وضعه هو سفير الديول سيدي بابا الله يرحمه، لتحرير الصحراء. تواجد ثله من العلماء الاساتذه وابناء المستقبل وزملاء المستقبل، اما كاساتذه واما كوزراء. واعود بسرعه لاشكر السيد رئيس الجامعه وصديقي رئيس المركز على تشرفي بحضوري معكم اليوم والرجوع الى الجامعه. انا خرجت من الجامعه فقط في 1992. درست طبعا الطب في الدار البيضاء لمده 20 سنه، وغادرت الجامعه الى ميادين اخرى، ولكن لازلت اتعلم. ومن الاكيد ان جو الجامع هنا يشجع على التعلم وعلى التأقلم وعلى تحيين المعلومات باستمرار. لما يقول لي الأخ بن طلحة في أي موضوع سأتكلم، إذا أردتم أن أتكلم عن البيولوجيا ولا دائن أنا موجود، وإلا إذا الصحراء ياك الصحراء. اولا بغيت نفرحكم بالصحراء انتهت البارح. سحب الملف من اللجنه ديال تصفيه الاستعمار. اذا انتهت. فيني كاينش. وهذا بامر سامي من صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله. اعتقد كذلك واتمنى ان يطبق المغرب اقتراح 2007 من الغد الجهويه الموسعه، وان لا ينتظر جيراننا ديال الشرق. اذا ولكن على كل حال تملك الملف وتملك وسائل المحاججه مهمه، لان لا بد من معارك اخرى على الاقل على الصحراء الشرقيه. من الاكيد كذلك ان المركز ديالكم كيعرف امهات الكتب اللي تكلموا على قضيه الصحراء. بغيت غير نذكر مونتي MONTE اكسا، ونذكر كارلو باروخا، وهذا اسباني جابوا الاسبانيين في 1950 عملوا ليميرسيون في تطوان، هي الاولى القاره العربيه. عاد مشى للاقاليم الجنوبيه وكتب الكثير عن الصحراء وعاداتها. كذلك أوديت دو بويغودو، وهذه مرأة غريبة عملت 10,000 كيلومتر على رجلها من تيزنيت حتى تومبوكتو ذهابا وإيابا، هي وصديقتها الثانية. وكتبت كتب كثيرة، منهم لو سيل دو ساغا، منهم تاكانت جاونا الناس اللي بنوا هذه المدينة، منهم كاين مونو MNO، كان خوه بيولوجي كبير ولكن هو كذلك تكلم عن الصحراء. كان فانسان مونتاي، وبالتالي وكان كتاب مهم كتبه هو رسالة في الواقع
كتبه شاب إنجليزي اسمه ماكنزي، والمسمى له الطرفاية، ومشى حتى لحوزة، وحوزة هي هاوس. وهذا الشاب كتب رسالة لغرفة التجارة والصناعة البريطانية تقول لهم: إذا عملنا قناة من الماء البحر إلى السبخات، السبخة الأولى والسبخة الثانية والسبخة الثالثة، يمكن للبواخر الإنجليزية أن تعبر فيافي الصحراء إلى تنبكتو. كانت عنده 24 سنة. الآن اللي عنده 24 سنة خصنا نعطوه الشوكولات ونعطوه المسكة ونتهلاو فيه ونصاوبوا له صباطو 24. وهذا الكتاب موجود بالإنجليزية، سميتو فلودين. تو فلود هي إنوندي، هي تعويم. فلودين ديزيرت، وكتاب مهم جدا، كتاب أحمر. وهناك عدة مراجع. كاين كذلك كتاب مهم سميتو لا بريزون نوماد. هذه مجموعة من الفرنسيين من شمال فرنسا، كانوا مارين الباخرة إلى الهند، خسرت بهم بحدا داخلة، خرجوا منهم 4 بقوا حيين، وخرجوا لقاو الناس ديال الصحراء استعملوهم كعبيد، ولكن أحرار كعبيد. في الأول كانوا عند قبيلة من أهم قبائل اسمها ولاد دليم، بقوا عندهم عامين كيسرحوا أحرار ولكن في الصحراء، وبالتالي سماها مولاها لا بريزون نوماد لأنها سن بريزون. ومن بعد اشتراهم عندهم شخص آخر من قبيلة أخرى رقيبات، وقال لهم: هذو شرفة الروم، غادي نمشي بهم الغوليمين. كتعرفوا غوليمين هي باب ديال الصحراء، هي خيمتنا الكبيرة حنا في الصحراء، باش القايد دحمان يعطيهم دوغولا ليبوك. وجابهم فعلا على رجليهم، ماتوا 2 وبقاو 2. وهذا الكتاب مهم جدا لأنه يحكي على، ولا كيحكي كونهم جاوا من الداخلة حتى الغوليمين، هذا يعني أن الصحراء كانت معروفة عنها مغربية ما فيها شك. وكاين ما كتبه، كاين أمير برتقيزي أونغي كيسموه الأمير العالم لأنه كان عالم، أونغي لو سافون الريكي البرتغالي والإسبانيول. وهذا الريكي البرتغالي طبعا كانوا برتقيز كيمروا من تحت كاب كوبون اسبيرونس باش يمشوا للهند، ودائما كيمروا من الشواطئ المغربية. وفي جميع كتبه تقول على أنه كتب المغامرين البرتقيز. ما تنسوش على البرتقيز كانت من أعظم الدول، ولكن حضارة سادت ثم بادت. البرتقيز كانوا مستعمرين اندونيسيا، وكانوا مستعمرين، كانوا في العالم كله. بحارة ماجيلون مجرم، ولكن من برتقيزي مجرم لأنه في الطريق ديالو للهند لقى باخرة من المسلمين حاجين من اندونيسيا، قتلهم كلهم رجالا ونساء في يوم واحد، قطع من الروس كلهم أكثر من 300 واحد. وكان أخذ منه الثار شخص من الفلبين، مسلم فلبيني مشابه في السجن في الفلبين. على كل حال هذه قصة كبيرة جدا. وماجيلون كان احنا نسموه امنير بالعربيه، جاي من الشلحه، هي اللي كانوا شكون اللي وراها الهند مغربي سميتو الادريسي. طبعا لا يتكلمون عنه بتاتا، لا البرتقيز ولا غيرهم، فقط الناس ديال الفلبين هم اللي يتكلموا عليه. وبالتالي فهذه المبادرة للمحاججة وتملك الملف مبادرة هائلة، وأهنئكم عليها سيد الرئيس. كانت محاولات من وزارة الداخلية قبل، عملوا الكتاب الأبيض بطلب منا لو ليفر بلان، ولكن ما كانش متداول. ثم الخارجية، ثم لما كنت أتشرف برئاسة المجلس في الرباط عملت لقاءات مع بعض الأساتذة باش نعملوا كتيب فيه بعض الأدوات المحاججة.
لكن طبعا هي من اهم المحاججه هي الدبلوماسيه، والدبلوماسيه المعرفه ديال التاريخ والجغرافيا، لانه المحاججه في هذا الميدان خاص معرفه عده وسائل، منهم لا ريزوليسيون 15-14 قرار 15-14 اللي كتستعملوا بزاف في الجزائر، ولا 15-41 اللي فيه الوحده الترابيه، ثم 2026 اللي فيه كذلك الوحده الترابيه. وبالتالي هذه مبادره مهمه لتوسيع آفاق الناشئه ولتملك ملف مشعب، ولو انه تقريبا انتهى ولكن باقي لابد من نضال. والآن أعود إلى القضية. إخواني تعرفونها أكثر مني، قضية مغربية جزائرية. بغيت نتكلم شوية عن النشأة ديالها. أولا المغرب هو اللي وضع الملف في 63 في لجنة تصفية الاستعمار، واللي وضعه هو سفير الديول سيدي بابا الله يرحمه. وذاك الوقت حتى السبعينات كانت الوضع الجيوستراتيجي والجيوسياسي مكهرب. كانت الثورة ديال القرنفل، لا ريفوليسيون دي زوي في البرتغال إلا عقلتوا عليها. كان فرانكو في آخر أيامه، كان القذافي يتكالب علينا ودار خطاب ملتهب في نواكشوط في 72 يطلب من الشباب على أنه يشعلوا فوكس فوي ثورية في جميع الدول العربية لتغيير ثوريا الأنظمة في الجزائر، في المغرب، في تونس، في موريتانيا. كذلك كانوا الكادحين هو امتداد للمنظمة الناصرية البونارابيزم، وطبعا لحزب البعث ورئيسه ميشيل عفلق. وكانوا الكادحين بالأخص في موريتانيا، ومن بعد انضموا للبوليزاريو. وكثير من الأطر الكبيرة ديال البوليزاريو كانوا من الكادحين اللي ما عمرهم شافوا لا الصحراء ولا المغرب، وفيهم جوج رجعوا عندنا ولاو سفراء ديالنا في لونغولا وحاليا في كامرون. إذن الأمور ماشي سهلة بزاف، ماشي معقدة بزاف، تتطلب كثير من التأني والإنصات والبحث والعمل. في الظروف طبعا اجتمعوا الطلبة ديال الرباط، كانت مجموعة، كنا 8، بينما اللي كانوا كيقراو في اسبانيا كانوا يلاه 3. اسبانيا كانت مانعة الجامعة إلا على الناس ديال البينانسولا، ليزيدو كناري. لا، كناريا كانت جزر كانوا فيهم أمازيغ يتكلمون بالتصفار، كيصفروا، وكانوا كانوا سيتويان، كانوا مواطنون من الدرجة الثانية، وكانوا كيعيشوا يلاه بقوفيا. معنا سيدنا بن ملحفة تعرف قوفيا. قوفيا هي انفاغين بريكويت ديال لو مايس، درب مايس والبنان. انا خريت في لالاغونا عام، كنت خرجت من الدراسه ومشيت، كيسموها حنا عندنا سنه ساباتيك، في الواقع مشيت للشغب في 72 وخرجت في لالاغونا في الرياضيات. كيعيشوا بهذا ما ولاو الكناريين والصحراويين يدخلوا الجامعه حتى 1970. دارت اسبانيا الليفر بلانكو، كتاب الابيض للتعليم. قبل 70 كان ما يمكنلوش يعمل محامي الا ابن محامي، وما يمكن له يعمل طبيب الا ابن طبيب. وكانت لا اوخي هي او خوطه لورغانيزاسيون دو لا جونيس اسبانيول، كتحكم فيها الكنيسه، هي كدير التوجيه في التعليم العالي. هذه الامور
انتهت في 70. غادي نقول لكم على أول أستاذة إسبانية في جراحة الدماغ حتى ل 90. احنا كانت عندنا في 75. وبالتالي كنا مجموعة صغيرة وكانوا اجتماعات في الرباط لتحرير الصحراء. وربما كان خلفيات، ولكن على كل حال في ذاك الوقت الناس اللي كانوا عروبيون ناصريون بعثيون اش كيطلبوا؟ هي تجمع الدول العربية، ماشي خلق دويلات صغيرة على كثبان من الصحراء في مشرق في غرب العالم العربي. قدافي كان مدار مع كل شيء باش يدير وحدة عربية. الناصر دار وحدة عربية مع سوريا ومن بعد مشات. وبالتالي في ذاك الوقت مستحيل أن يفكر الإنسان في تدويل منطقة من العالم العربي إذا ما كان أحمق. طبعا في ذيك السنوات كانت سنوات يسموها الجمر الرصاص، كانت صعيبة، كان فيها المظاهرات بزاف وعشنا فيه طبعا مظاهرات بزاف. وأنا شخصيا انتهيت من الدراسة ومشيت رجعت بعد عامين، ولكن كان البحث عن وسيلة لإزالة الإسبانيين. كان تخوف من ثورة القرنفل ومرض فرانكو، وكان جيش كبير على أنه يمكن يعزل الصحراء واللي زيد كناري ويعمل رودوسيا الجنوبية لا غوديزي. هذا تفكير ذاك الوقت. طبعا هذا التفكير قديم تاريخ، ولكن على كل حال مهم. فهذه المجموعة زارت جميع الأحزاب السياسية، وزارة الداخلية، النقابات بالأخص الUMT، وتقريبا استمعوا لنا بإمعان. ولكن في الواقع كنا في وقت اللي كانوا فيه محاولتين إجراميتين انقلاب، وبالتالي ما كانش عند الناس عندها ذهنيا استعداد لخوض مغامرة أخرى. وأعطينا ميموراندوم عبد ربي اللي كتبته لإدريس البصري فيه طلب بفتح منظمة لتحرير الصحراء في الرباط. واللي غريب ان طلبنا واحد الفيلا كانت سميتها فيلا نينا، كان فيها الناس ديال افريقيا الجنوبيه لا ان سي كانوا فيها في الرباط، اللي الان هم عدونا رقم واحد. مانديلا كان فيها، مانديلا كان في نينا، وكان في دار في بركان ديال بالحاج اللي باقي حي يرزق. وانا زرتها اللي كان فيها مجموعه ديال الأفارقة. فسئلنا واش بغيت تعملوا منظمة مسلحة أو منظمة سياسية. تفرقنا على جوج. الوالي طلب منظمة مسلحة، كان يؤمن بالعنف الثوري اللي كان في ذلك الوقت عصب من أعصاب الجامعة. أنا ولد الفقيه، ما كنبغيش الثورة وما كنبغيش السلاح ولا المضاربة، كنبغي غير نسلك نمشي مع الحيط. فقلت لا، نعملوا منظمة طلابية لنشر الوعي أولا في الناس ديال الشمال خاص الشباب، ثم في الطلبة الصحراويين الموجودين في إما في العيون وإما في مدريد. في الواقع مدريد كانوا 4، لأن كانت قبل ذاك المكتب الأبيض ما كان حد، وكانوا سمحوا 4 الناس. واحد قالوا له خصك تعمل الجيش، هو الآن جنرال في ميليليا متقاعد. واحد قالوا له عمل مهندس، كانوا كيهيئوه، خلينا ولد الرشيد كانوا يهيئوه باش يعملوا دولة. والثالث إبراهيم موسى كان طبيب، ومن بعد ولا سفيرنا في أمريكا اللاتينية، ومن بعد في قنصل في لاس بالماس. كانوا فقط 4. فمشينا للعيون واتصلنا بهذه المجموعة اللي كانت، وكان الوقت صعيب جدا. أولا طالب جاي من الشمال إسبانيا بحاله بحال قنبولة. وحتى في طنطان المغرب تغير بزاف. في طنطان كان ممنوع
شي واحد فينا يدخل حتى لو متان، كتعرفوا لو متان الحالي ممنوع تدخلوا، مستحيل تدخل معك جورنال طنطان. كان عامل من هنايا داير من مراكش بلا ما نقول اسمه، كان ضغط كبير جدا. قلت لهم خاصك تحمدوا الله، قولوا اللي بغيتو، كتبوا اللي بغيتو، لي ريزو سوسيو صبيع. كيصبح كل واحد فينا اجونس موبيل. في الوقت كان صعيب جدا، كان التحرك صعيب. فالاحزاب السياسيه كلهم تقريبا قالوا انتم اللي كان معنا 100%، الامانه هذه التاريخ هو على الفاسي. انا معاكم 100%، ولكن بشرط انتم ديروا الشغب ونحن سنناقش سنفاوض. طبعا كانوا الاخرين قالوا لنا الصحراء غير تجيب لنا، غادي نقولها بالفرنسيه 100,000 بويو سوبليمونتير، 100,000 مقمل زايد. دعونا نحرر شمال المملكه. وبالتالي كان الوقت صعيب جدا. تبعنا، حاولنا. فما تنساوش كذلك على في ذاك الوقت كانت المعارضه المغربيه في بلجيكا وفي فرنسا وفي هولندا وفي الجزائر ومسلحه، اللي كان كيوزع عليهم السلاح الله يرحمه الاستاذ منصوري، كان جراحي في مستشفى مصطفى في الجزائر. من بعد ولد دخل، وكان عندي في المصلحه ديالي في الدار البيضاء بن رشد، لانه طلب باش الى بغاو ينتهى من العمل ديالو خصو يدخل المغرب ويدوز لاغريغاسيون ويكون استاذ جامعي باش ينتهي من شغب جزائري. فسيدنا الله يرحمه كلف به مقام سميتو البشير الفيكيكي، وجا عندي وقال لي خصك تعاونوا باش يدوز تبريز. في كلية الطب ما يمكنش تدوز التبريز بروفيسور الا اذا عنده مجموعه من المقالات في دي روفي اندكسي، في اندكسي. اشتغل معايا عام، وطبعا انا اندكسي واحد 6 المقالات، وتكلف تقريبا 20 اطروحه تابعها. كنا كنديروا 60 100 في السنه. تروح عندنا ماشي عندكم، تروح عندنا سريعه. ومن بعد ولا استاذ جامعي في الدار البيضاء حتى توفى الله يرحمه. واللي غريب هو سكن في من غرائب التاريخ، كانت الدار ديال مدير ديال مستشفى بن رشد كان فيها طبيب من مراكش، من بعد ولا سفير في باريس. مدة طويلة في باريس. المهم من فتح الباب بقات مسدودة 20 سنة. من حل الباب كل شيء طاح، كلاو ليميت الأرض، كل شيء كلا الأرض، المريوات البيبان. وسكن فيها السي المنصوري يوسف بن العباس، تعرجي يوسف بن العباس. فكان الوقت صعيب. ومن بعد جاو هجموا في مارس 23 مارس 73 كتعقلوا عليهم. اذا كان الوضع صعيب جدا باش تفتح جبهه اخرى. في ياك ما طولت عليكم، نوقف، انا قولي لي وقف نوقف، كان مشكل. على كل حال هذه درباله. المهم كان الوقت صعيب جدا، ولم نتمكن من فتح جبهه في الرباط. والناس مشاو لليبيا وتسلحوا، فتحوا طريق من طرابلس حتى لتندوف، والنتيجه تعرفوها. شكرا.